عليكم بنات، السلام عليكم يا احلى صديقات. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديالي. توحشتكم بزاف، شحال هادي ما هضرت معكم في شي فيديو، ولكن قلت ضروري دابا نهضر معكم ونبارك لكم عواشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحيحه وبالسلامه وبجميع ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي، حنا وياكم وجميع المسلمين وجميع امه سيدنا محمد كاملة. شكرا لكم البنات بزاف بزاف على الدعم ديالكم وعلى الكومونتيرات الزوينة اللي كتخليو ليا وعلى التشجيع ديالكم. كنقول لكم من كل قلبي شكرا بزاف. المهم البنات، جيتكم بهاد الرشمه ديال البيطادين. كطلبوا مني بزاف البنات انني ندير لكم رشمات البيطادين، كيعجبوكم وكيجيوكم ساهلين. درت لكم هاد الرشمه فنه، كنتمنى انها تعجبكم، وإلا عجباتكم ما تنساوش انكم تخليو ليا like وتخليو ليا شي commentaire زوين باش نزيدكم رشيمه واحدة اخرى الا عجباتكم. شكرا لكم البنات كاملين، ولاول مرة كتشوف الفيديو ديالي كنقول لك مرحبا بك، وكنتمنى انك تشتركي عندي الا عجبك المحتوى ديالي وتدعميني، وبارطاجيو البنات الفيديو مع الاهل ومع الاصدقاء باش يشوفوا رشيمه ويديروها. دابا جاية المناسبات غادي تحتاجوا هاد الرشمات اللي كيكونوا ساهلين. كنقول لكم تهلاو في راسكم ونهاركم مبروك. ولا المهم ما عرفتش فوقاش غنحط لكم فيديو. تهلاو في راسكم بزاف بزاف، وان شاء الله الى فيديو قادم. مع السلامة.